عسلامة. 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 شرفين، السلام عليكم. مرحبا بك، قدموا لي رواحكم. أنس مرت يوسف. أنس مرت يوسف، أنس تونسية؟ oui، بنزرتية. بنزرتية، أي تونسية. oui، تونسية. ويوسف مغربي. مغربي، مدينة وجدة. مرحبا بك وتحية لأشقائنا المغاربة. مرحبا بك. أنتم couple؟ oui، couple déjà وعرسنا. عرستوا، إن شاء الله ألف مبروك. قداش عندكم عرسين؟ نهار السبت. السبت اللي فات. عروسة جديدة. عروسة جديدة. كيفاش تعرفتوا على بعضكم؟ فيسبوك. احكي لي تفاصيل. كان match l'Espérance والوداد، بدينا نتناقشوا في الماتش، بعد قصة العلاقة وبعد 2021 رجعنا par hasard على الواتساب وكل شيء، بديت نحكي معاه، تعرفت عليه كشخص اكثر وتعلقنا ببعضنا. en fait كان راجل وكان قد كلمته ومتربي برشا ومحلي على الاخر ونحبه على الاخر. يخليهولك. عايشك ربي.